احنا متابعين. اليوم راح نسوي لنا فيديو جديد، وهذا الفيديو عن خبر بخصوص المدرسة، وراح اقول لكم عليها هسه. عموما يا احلى متابعين، قبل لا نبدا الفيديو لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، وبس يلا نبلش اقول لكم عن الخبر. طبعا يا احلى متابعين، كلكم تعرفون انه اكو شيء اسمه مدرسة ولازم نداوم غصبا ما علينا، بدون لا غياب ولا تأجيل الواجب للباكر. وطبعا يا احلى متابعين، كلش قلقة اني على درجتي، مشكلتي كلش قلقة على درجتي، ما ادري ليش كلش قلقة على درجات اللي بالشهادة. واللي يسألني ويقول لي ايش وقت الشهادة، شو وقت يوزعون لكم الشهايد؟ طبعا يوم السبت راح يوزعون الشهايد. والله يستر يا احلى متابعين، وكلش خايفة. يوم السبت راح يوزعون الشهايد، واتمنى يا احلى متابعين تدعوا لي بالنجاح، يا رب انجح، كون انجح يا احلى متابعين، ادعوا لي كون انجح. عموما يا احلى متابعين، ان شاء الله اني انجح وكلكم تنجحون ان شاء الله. وانتو يا احلى متابعين، شو تقولون؟ ايش قد درجتكم؟ اني اتوقع ما ادري، انا خايفة على درجتي، مع انه اني اصلا ناجحة بكل المواد، بس ما راح اقول لكم على درجاتي على مود لا انحسد. المهم اني ناجحة. وقولوا ما شاء الله يا احلى متابعين، قولوا ما شاء الله على مود لا انحسد على درجاتي اللي بنص السنة. وطبعا يا احلى متابعين، كلكم تعرفون انه اكو شيء اسمه مدرسة ولازم نداوم غصبا ما علينا، بدون لا غياب ولا تأجيل الواجب لليوم الثاني على مود لا تتراكم عليكم الواجبات. كلكم تعرفون الاربع امتحانات اللي هي اليومي والشهري والشفهي ونص السنة او اخير السنة او الوزاري. الوزاري بالسادس، تعوف الوزاري، جمعة الوزاري. عموما بس نص السنة واخير السنة. والسنة الجاية اويلي، بالسنة الجاية لازم اقرأ الوزاري، مع انه وزاري اسئلة كلش سهلة، يا رب كون بلكت اسئلة مال الوزاري سهلة، مع انه انا مو سادس، اني خامس ابتدائي، اوكي؟ وممنوع يقول لي الخامس صغار، ممنوع احد يقول لي الخامس صغار. عموما يا احلى متابعين، كلكم تعرفون الامتحانات الاربعة، مو؟ ما اعتقد اني مر عليكم اليومي والشهري، ما اعتقد مر عليكم. اللي مر عليه يكتب التعليقات. طبعا انا الحمد لله والشكر بس يعي الثانوي ناجحة، بس ما اقدر اقول لكم درجتي على مود لا انحسد. عموما انا بالسعي الثانوي ناجحة، بس انا مشكلة ما اعرف شنو يعني السعي الثانوي وش نستفاد منها، شو نستفاد من السعي الثانوي، ما ادري شو نستفاد من السعي الثانوي. اللي يعرف يكتب لي بالتعليق. نرجع لموضوع الشهادة. كلكم تعرفون انه اكو مواد اللي هي الاسلامية والعربي الاسلامية والعربي والرياضيات والعلوم والاجتماعيات والانجليزي والرياضة والفنية وحساب ذهني وحاسوب. ولو حساب ذهني وحاسوب ما مر عليكم، مو ما مر عليكم. عموما احنا متابعين، ولو احنا مثل ما قلت لكم انا كلش خايفة على درجتي، واتمنى تدعولي بالنجاح، اتمنى تدعولي بالنجاح، يا رب انجح، ادعولي كون انجح. شاي احنا متابعين، وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. وطبعا اني اسفة على عموما احنا متابعين، وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، وادعولي بالنجاح. واسفة على التصوير المتأخر، اسفة لان اني صورت بوقت متأخر، واسفة على السحبة. وبس، باي.